قصيدة أخرى بعنوان صباح الخير أيامها الحبيبة، صفحة 65. واحكم بالقسط والميزان، الشعب يموت من القهر والسلطان يلهو في القصر، البذخ المملوكي والسهرات وصراصرة البورصة فوق الشاشات، ثمن الوجاهة تدفعها مصر، إلى أين نفر؟ وصباح الخير أيتها الحبيبة، أنت صباحا ومساء، هل تناولت الفطور؟ أم تركتيه لأوان الغداء؟ وحين جاء العصر أرجعتيه للعشاء؟ وصباح الخير أيتها الحبيبة، والغريبة والعجيبة والمريبة والمستسلمة لمن دعوك في صالات المزاد صباحا ومساء. خطفوا الرغيف من فمي وباعوه للغرباء، وصباح الخير أيتها الحبيبة، لمن ادعوا البطولة وهم أقزام في الخفاء، انتفخت أوداجهم فلا فاحمرت واقتظت وحولوا الشمس ليال مظلمة سوداء، زرعوا الداء في كبد أبنائك فلاموا وعجزوا واستكانوا للموت هم والفراش سواء، فبت عاجزة تتسودين ثمن الهواء، صباح الخير أيتها الحبيبة، ودمعة في العين تخفيها، وآهة في الجنب تسكننا، وشرارة النفس تلهبنا، ومع الغربة وبكل ميناء وبكل مطار وبكل طريق تنادينا، لم يبقى منا سوى الأسماء، عدونا هباء، ضاعت معالمنا هويتنا، جثث تاءت مع الأسماء، وأرواح بأعلى سماء، وأوراق مبعثرة كتبوا عليها عبارة جوفاء، ماذا جنينا؟ اسألوا الأمواج، كانت قاسية هوجاء، وسفينتنا سليمة جميلة كأحلى النساء، وكل ما كانت تعانيه ثقوب كثيرة وبصلة عمياء، جهود كثيرة ذهبت هباء، وصباح الخير أيتها الحبيبة.